Le gratin تاع الشوفلور درت منه deux plats، واحد غارديتو ليا، واحد عطيتو لجارتي، و tellement البنه ديالو صبحت تدقدق لي في الباب، قالت لي دبري راسك اعطيني la recette، راجلي هبل عليه. وصدقوني اذا درتو لهم الشوفلور بهذه الطريقة يجي grave بنين. ديروا حفظ للوصفه باش تعاودوا تولوا ليها في رمضان. واذا ما راكمش دايرين abonner راكم مخضين، هذا واش نقول لكم، او جاي غير جديد. جيبي لي راس الشوفلور تاعك، فتحيه bien، غسليه وروحي غليه بزوج ورقات رند وزوج سنينات توم وشوية ملح، وقلي زوج حبات بطاطا ديالك des rondelles وخليهم على جهه. وفي مقلة جيبي لي شوية poulet haché ولا viande hachée، حبه بصل كبيرة مقطعه مكعبات صغار، 3 فصوص تاع الثوم مقطعين مكعبات صغار، الرند وشوية زبدة وشوية زيت، والتوابل نكتبهم لكم في صندوق الوصف. كيما راكم تشوفوا طيبتو حتى تقلى مليح مليح وخليتو à côté. والشوفلور ديالي بعد ما طاب لي رحت مرستو وخليتو تاني à côté. وفي هذيك المقله البنينه اللي كنت طيبت فيها ال poulet haché ديالي، رحت درت فيها مغرف كبيرة تاع زبدة وزوج مغارف كبار تاع فرينه، حركتهم bien وزدت لهم نص لتر تاع حليب، شوية ملح وشوية فلفل كحل، حتى تحصلت على ابن بيشاميل. تقدروا ديروها، تحبوا ديروها خفيفه، تحبوا ديروها ثقيله، انا درتها نص نص. هذيك هي قسمه كي نزيد لها الاضافات الاخرين طيب شوية في الكوشة تجيني هايلة ويقعد مشرب الكراتان تاعي. وقعدوا حركوا فوق النار حتى تعقد لكم bien sûr. وبعد ما عقدت لي نحيت منها شوية قيس فنجان خليته à côté، ورحت زدت لها الشوفلور تاعي و la farce ديالي هذيك اللي طيبتها وحركت مليح. قعدوا حركوا فيهم bien حتى يتجانسوا bien مع بعضهم. وصدقوني هذه هي احسن طريقه ديروا بها chou-fleur، ال gratin تاع شوفلور بزاف بزاف بنين. انا وحده ما عندي حاجة بزاف فيه، بصح كي نديرو بهذه الطريقة يجي grave بنين. جيبوا ال moule ديالكم، ديروا شوية بيشاميل ملي كنتو نحيتوها مع الاول، وفرشت هذيك البطاطا اللي كنت قليتها des rondelles، درت هذاك الخليط، شوية fromage râpé، دخلته لل four، طاب 5 دقائق من التحت وشعلت له حمرت له من الفوق. وما نحكي لكمش على البنه. اذا عجبتكم الوصفة تاع اليوم ما عليكم غير تخلوا لي j'aime، commentaire، abonner. سلام.